السلام عليكم. هاد الارض الفلاحية فيها هكتار و 4000 متر، الثمن ديالها 120 مليون الهكتار. جات goudronnée وجات شوكه على هاد الطريق اللي لهيه، بينها وبين الكاموني 6 ديال الكيلومتر، قريبه بزاف. جات على داك السياج، من داك السياج وسير حتى لهاديك فين كاين الحواله وهبط حتى لتحت. هكتار و 4000 متر. الطريق هي هادي. كاينه هنايا واحد الطريق شوية يعني goudronnée ناقصه ولكن مزيانه، واحد 50 متر ما كاملاش الطريق الكبيرة اللي goudronnée مزيانه. والضو كيما تشوف الضو ها هو هنايا الضو، وكاين السكنة، الناس الجيران بانيين هنايا.